أزور سيدي ومولاي الإمام المهدي صاحب العصر والزمان، إصالة عن نفسي ونيابة عن والد والدي ومن قلدني الزيارة قربة إلى الله تعالى. السلام عليك يا عين الله في خلقه، السلام عليك يا نور الله الذي يهتدي به المهتدون ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك أيها المهذب القائف، السلام عليك أيها الولي الناصح، السلام عليك يا سفينة النجاة، السلام عليك يا عين الحياة، السلام عليك صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين، السلام عليك عجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر، السلام عليك يا مولاي، أنا مولاك عارف بأولاك وأخراك، أتقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك، وأنتظر ظهورك وظهور الحق على يديك، وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك، والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك. يا مولاي يا صاحب الزمان صلوات الله عليك وعلى آل بيتك، هذا يومك المتوقع في ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك، وقتل الكافرين بسيفك، وأنا يا مولاي في ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرماء، ومأمور بالإضافة
والإجارة، فاضفني واجرني صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. وصل اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. نزيلك حيثما اتجه الركاب، وضيفك حيث كنت من البلاد. صلوات الله عليك يا سيدي ومولاي. أهدي هذا العمل البسيط إلى أرواح الشهداء جميعا